السلام عليكم. هذه واحد الشوربة حتى هي كتجي رائعة ديال les santé. في كوكوط كنديروا بصله كبيرة مشلضه، معلقه الزبده، زيت العود وزيت المائده، شوية د الملحه. عندنا العناق ديال الدجاج ولا صدوره ديال الدجاج مقطع ولا اجنحة ديال الدجاج ولا عندنا اللحم مقرض، العظومه كنرميوه ماشي اشكال. كان واحد البضيانه، جوج حبات هيل، جوج حبات ديال القرنفل، ورقة موسى. كنشحروا هذا الشيء مزيان، كنشحروا على نار مهيله حتى كياخد وقته في التشحار. كنرويو ملي كان لا قبل ما نرويو، سمحوا لي، كنزيد واحد مطيشه مقرضه بهذا بالزريعه ديالها بكلشي، وكنحركو مزيان وكنرويو وكنزيدو شوية تحميره. كنزيدو واحد خيزو مربعات صغار، واحد اللفت كبيرة مربعات صغار، وكنسدو الكوكوط، كنسدوها جهد شي 10 دقائق وكنطفيو عليها. كنزيدو واحد قرعه خضراء مربعات صغار، واحد بطاطا صغيرة مربعات صغار. كتغلى الكوكوط، كنزيدو كنور، جوج دمات ديال البنه ديال كنور ولا ثلاثة على حسب les centres اللي درتو، على حسب les centres الكمية ديال الشوربة اللي غديروا. كنزيدو معلقه د مطيشه الحك وكنزيدو les centres حتى كتغلى ونشوفوا les centres دخلها طيب. كنزيدو ربيع مقرض، ما يكونش فيها الماء كثير، المهم تكون شوربة عادية صافي، كتجي غزاله. كنتمنى تعجبكم.